الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بحضراتكم في فيديو جديد. الخطوات المتبعة في فصل الصيف عشان حمامك ما يتعبش ويموت منك. حاجات مهمة جدا وخطوات مهمة جدا لازم تعملها لو انت عايز تعدي مرحلة الصيف بخطره بأمراضه كلها من غير ما يحصل لك أي مشاكل. لازم تسمع الفيديو ده وتخلي بالك من الكلام اللي هقوله. أول حاجة عشان حمامك ما يتعبش منك في فصل الصيف ويجيله مشاكل، لازم تتبع اول حاجة المكان اللي انت مربي فيه لازم يكون عندك تهوية جيدة في فصل الصيف. لازم ما تزحمش الحمام في مكان ضيق، ما يبقاش عندك مثلا غرفة 3 في 3 وحاطط لي فيها 50 جوز، ده طبعا غلط. حمام نفسه حامي يعني بيحصل يعني زي احتباس حراري كده او جهاد حراري للطير. الطير بيهبط تحس عنده بالخمول وعدم هضمه الاكل والكلام ده. كل ده يا جماعه يعني مشاكل متوقعة ومفاجئة في فصل الصيف، لأن الاحتباس الحراري بيعمل موت مفاجئ عند الحمام. دي حاجة مهمة جدا، فلازم تقلل عدد الحمام في الغرفة ولازم تهوي الغرفة. لو عندك مثلا كنت قافل فصل الشتاء الطيارات البحرية، خلاص دلوقتي تفتح. يعني لازم يكون في هواء متجدد في الغرفة بتاعتك. يعني هقول لحضراتكم زي ايه بالظبط، زي الغرفة اللي احنا قاعدين فيها دي دلوقتي. شايفين حضراتكم الشباك ده كان بحري ومقفول اصلا فصل الشتاء. تمام، فتحناه دلوقتي. شايفين الباب ده قبلي وكان مفتوح صيف وشتاء بنقفلوش. لو في مثلا رعد وشتاء وهواء وكلام من ده بنضطر نقفل الباب بتاعه، لان هما بابين، باب سلك وباب خشب. التهويه دي البحري. شايفين السقف في تهويه برضو من السقف عندي، موجوده صيف وموجوده شتاء زي ما حضراتكم شايفين. خلاص بقى الثلاث منافذ دول مفتوحين حاليا، خلاص دخلنا في الصيف. دي يعني مباشر من المكان اللي انا بصور مع حضراتكم فيه دلوقتي. فلازم مهما حتى زحمت حمامك هتلاقي فيها هواء متجدد. هتخش غرفة الحمام مش هتحس ان انت اصلا في غرفة الحمام، هتحس ان انت على السطح زي غرفة الحمام. دي لو عندك وحسيتها اعرف ان انت صح. لو قعدت في غرفة الحمام وحسيت ان الهواء نفس الهواء اللي بره سطحك العادي، خلاص انت كده بقول لك ان انت تمام. دي حاجة مهمة جدا. نفس النظام لو عندك لفتك او اي غرفة وانت مسيب فيها برضو لازم تقلل حمامك ولازم تهتم بالتهوية. المرحوم محمد فتحي الباقي اللي كان نتكلم في الموضوع ده رحمة الله عليه، قال ان المكان بتاع فد الحمام هو اللي بيحدد هيمرض ولا مش هيمرض. زي الطير اللي ربنا خلقه يعني في الهواء الطلق الرباني، غير ما انت تخنقه بالهواء الملوث. فلازم هيجي له بقى تنفسه يعني والشخوره والامراض اللي انتم عارفينها كلها. ده حاجه مهمه جدا. الحاجه التانيه اللي عشان انت ما يجيلكش مرض في الصيف او حمك يموت منك هي اهتمامك يعني بالالكترولايت او السكرولايت او محلول معالج الجفاف وفيتامين سي. عشان فصل الصيف يا جماعه بيحصل للحمام حاجه اسمها احتباس حراري او اجهاد حراري، بيعمل موت مفاجئ عند الحمام. الاحتباس الحراري بتتفاداه بالكلام ده. حاجات بسيطة جدا ومهمة تستخدم مع حمامك مرتين في الأسبوع. لو ما تقدرش تجيب اللوكتورايت هات السكرولايت، ثمنه 35 جنيه، عملنا عليه حلقة قبل كده. هات المحلول معالج الجفاف البشري مفيش مشكلة، مع فيتامين سي. الحاجات دي مهمة جدا لازم تهتم بيها في فصل الصيف. حاجة برضو مهمة جدا عشان حمامك ما يموتش منك في فصل الصيف، لازم ما تحطش في الميه اي علاجات او اي مكملات ما عدا الالكترولايت والسكرولايت او الحاجات اللي هي بتاعت الاحتباس الحالي اللي اتكلمنا عنها. سيب الميه بيضه. عايز تحط علاجات وعندك مشكله حط على الكلفه. عايز تحط فيتامينات مكملات زيوت خمائر حط على الكلفه. وهنعمل لحضراتكم ان شاء الله فيديو توضيحي ازاي استخدم المكملات والعلاجات على النظام العالمي على الكلفه في الذات في فصل الصيف. يا جماعه خلي الميه بيضه. انت نفسك كانسان لو بتاكل اي حاجه بتحب الميه تكون بيضه قدامك، تشرب الميه بيضه. وخلي بالك تغيير الميه يوميا في فصل الصيف واجب عليك عشان المشاكل الطفيليه والبكتيريا وامراض الكنكر وغيره. تغير المسقه يوميا، تغير الميه اللي في المسقه. دي برضو حاجه مهمه جدا. حاجه بقى خطيره وكتير جدا بيقعوا فيها هي ميعاد تأكيل الحمام. ازاي احط اكل او احط كلفتي الحمام امتى في فصل الصيف؟ هل احطها في عز الحر، احطها الظهر، احطها العصر؟ لا غلط. افضل وانسب ميعاد يا جماعه انك تحط الكلفه الحمام هي يا الصبح
يا بعد العصر في الطراوه. الطراوه حاجه كويسه قوي. الحر الحمام لما بياكل بيهضم، ممكن يحصل له مشاكل وتجبنات بقى وشرب الميه السخنه، لان فرد الحمام لو درجه حرارته عاليه او عنده اسهالات وكل ممكن يحصل له مشاكل وموت مفاجئ عند الحمام. خلي بالكم من الحاجات دي. الاجهاد الحراري الفرد الطير بيبقى مهلك ومرهق، فانت بتحمله بقى هضم تاني، فممكن يحصل له موت مفاجئ. لذلك ممكن تطلع عندك تلاقي فرد حمام ميت فجأة والحصل مليان اكل، فانت تلف حول نفسك، ده يبقى برضو اجهاد حراري. فانا ما ساعدش الفرد الحمام ان هو يجي له اجهاد حراري واحتباس حراري بان انا الكمه بالكلفه في عز الحر. تمام. فانت حط لحمامك يا الصبح بدري يا اخر النهار. حاجه برضو مهمه جدا هي اهتمامك بالجرعه الوقائيه كل 21 يوم ضد مرض الكنكر. لو ما تقدرش تجيب اي علاج مستورد، جيب الفلاجيل، جيب الامروزول، جيب الفلاجي فورت. حط 10 سم فلاجيل مع 10 سم ميه على كيلو كلفه ولبخهم على بعض، حطهم للحمام. اهتمامك بالمضادات الحيويه عمال على بطال ده غلط، ممكن يعمل لك موت مفاجئ عند الحمام. بلاش يا جماعه مضاد حيوي نهائي، لا وقايه ولا لو انت حتى شاك فرد الحمام غير عندي العلاج. بس فرد الحمام ده تعبان محتاج مضاد حيوي اديله لوحده. ما جيش بقى ادي الحمام كله عشان الفرد تعب ادي الحمام كله مضاد حيوي. طالما الفرد الحمام سليم، اهتم بقى مثلا بالمطهرات المعويه بمضادات الطفيليه. اما مضاد حيوي خط احمر ما تستخدمش مع حمامك مضاد حيوي غير عند اللزوم. حاجه برضو مهمه، اوعى تحط ثنائي فوسفات الصوديوم او اي املاح في الميه. الاملاح يا جماعه والكالسيوم العالي بيعلي الضغط عند الحمام وبيعمل موت مفاجئ. خلي بالكم من الكلام ده. حاجه برضو مهمه جدا، ما تشغلش حمامك في الصيف. ولو حبيت تشغله وعندك حمام غالي وانت يعني مؤهل المكان للتشغيل والمكان صحي، حط تحت جوز الحمام زغلول واحد بس. حط تحته زغلول واحد بس بلاش اتنين، هياكلوا وحتى انت تستفاد. لان انت لو سبتهم في الصيف الاتنين ممكن المناعه تقل ويجدر وكلام من ده وما يبقاش عنده نمو كويس، وممكن هتلاقي الاتنين طالعين يعني هزيل كده، زغلول هزيل. فما يكون واحد بس يبقى انت بتحافظ على الحمام الكبير وفي نفس الوقت الحمام الزغلول معاك كويس. تمام. حاجة برضو مهمة جدا لازم تخلي بالك منها في فصل الصيف، هي الاستحمام بصفة مستمرة للحمام. لازم الحمام يتعرض للاستحمام. في بعض الحشرات وذباب الحمام بيعمل مشاكل عند الحمام من أمراض طفيلية، زائد ان هو ممكن اصلا بيعمل قلق للفرد الحمام. تلاقي الفرد الحمام كده ممكن ينام على البيض يقوم من على البيض، تلاقي الذكر يضرب في الحمام، الحمام بيضرب في بعضه، الحمام مزاج وحش، الحمام مش مظبط. فانت لازم تعرضه للاستحمام. الوضع النفسي بتاع الطير بعد الاستحمام، هات كده فرد حمام وحميه وحطه كده في الشمس، شوفوا هتلاقي الفرد الحمام بيبرق قدامك، نفسيته كويسه، عينيه بتلمع، فرحان. ما هو الطير ده زيك بالظبط يعني. ربنا بيقول في كتابه العزيز: ولا طير يطير بجناحيه الا امثالكم. صدق الله العظيم. يعني مش عايز بس اقول لحضراتكم ان الحمام، هواية الحمام 99% منها ونجاحها معتمدة على الحسة بتاع الهوي واهتمامه بالطيور. تدخل كده في وسط طيورك تبص لفرد الحمام تعرف الفرد الحمام ده عامل ايه. يعني كنت مع واحد حبيبي كده بطل داخلين عنده عند الفرد الحمام، فبيبص الحمام وفجأة طلع يجري على فرد، مسك الطيرة قال لي الطيرة ديت المفروض تبيض من 3 ايام، اكيد البيضة اتقلبت فيها. وفعلا طلع كلامه صح، والبيضة اتقلبت كانت مقلوبة فيها ونزلناها وبقت تمام. فانت كون ان انت يعني عندك حاسه بحمامك، متابع حمامك، عارف الطيره دي عليها البيضه، عارف الذكر ده معمرش، عايز تشوف بيضه عمره ولا لا، الطيره دي تحتها زغلول قدها مكملات. اهتمامك بحمامك هي الغيه الغاوي، مش ان هو يربي حمام، الغاوي اللي يعرف يوصل او يوصل ويفهم الطير اللي قدامه. دي برضو حاجات مهمه في فصل الصيف. اهتمامك بالكلفه، بلاش فول وعدس في الصيف يا جماعه. الكلفه البذور مهمه جدا في الصيف، بتسرع عمليه القلش، بتدي الحمام طاقه، بتساعده ان هو يقاوم ومناعه قويه، يقاوم امراض كتير جدا. اهتم بالبذور بالاضافات. التحديق ما يسابش من وسط من قدام الحمام غير
عند علاج، بس لو بدي لحمك علاج شيل التحديق، سيب التحديق طول ال 365 يوم. التحديق مهم جدا واتكلمنا عنه قبل كده. حاجة برضو مهمة جدا لازم تعملها في فصل الصيف هي فرشة الطواجن. بلاش صدف يا جماعة في الطواجن. الفرد الحمام بالبراز عليه وكلام من ده، وممكن يجوع وانت لسه عليه في الاكل ياكل الفضلات اللي موجودة في الطاجن، يعمل له مشاكل بكتيرية ومعوية وموت مفاجئ عند الحمام وأمراض فتاكة. في أكتر من فكرة لفرش الطاجن هنتكلم إن شاء الله عنها برضو في فيديوهات جاية. دي امور لو انت اتبعتها في فصل الصيف ان شاء الله مش هيحصل لك اي مشاكل. الفصل في النظام، الفصل اللي اتكلمنا عنه ان النوتي في مكان والديكوره في مكان، وان شاء الله نعمل لحضراتكم فيديو ازاي ادي الحمامي مع الفصل كورس وقائي شامل باقل تكلفه، ومفيش فرق بينه وبين القرص المكلف اللي بيعدي الالاف النهارده بالاسعار الجديده. هنعمل لحضراتكم برضو فيها عليها فيديو ان شاء الله. حاجه برضو تانية في فصل الصيف لازم تعملها، هي انت لو عندك فرد حمام مريض بلاش تحطه في وسط الحمام. الامراض الفيروسيه يا جماعه معديه يعني بطريقه سريعه. لازم يكون عندك مكان للعزل زي ما قلت لحضراتكم قبل كده، لو سلاكه خارجيه وتهتم وتعالج الفرد الحمام. بعد ما تعالجه بتجيبه تاني مفيش اي مشكله. حاجه برضو مهمه جدا في فصل الصيف، يعني لو تقدر ما تشتريش حمام في فصل الصيف غير اللي انت محتاجه بس، يبقى تمام قوي. فرد الحمام في فصل الصيف لو بيغير مكان يعني بيجهد وبيتعب، ويعني غالبا بيحصل له امراض عندك، يعني خاصة الحمام الزاجل. فانت لو حابب تشتري حمام، يعني يا تشتري حمام زغاليل يا تشتري حمام شباب. الفرد الحمام الكبير في فصل الصيف لو واخد على مكان بيجي ممكن يحصل له احتباس حراري عندك واجهاد. فبلاش يا جماعه تشتروا حمام في فصل الصيف. الامراض الفيروسيه التغير المكان بيعمل خلل مناعي، والفرد الحمام الامراض بتكتر. مش معنى كده انا بقول لك لا ما تشتريش حمام. الحمام اي حمام تشتريها يموت، لا احنا بنشتري حمام وبنجيب حمام، بس لو انت ما عندكش خلفيه وما عندكش مكان وما عندكش يعني المؤهل ان هو يقال فرد حمام للاستقبال خاصه في فصل الصيف، انا بقول لك بلاش تشتري حمام كبير في فصل الصيف. وحمام الزينه في نفس الوقت الصحه العامه بتاع الحمام متبقاش محتاجه سفر، متبقاش محتاجه يعني اجهاد تغيير مكان، لان فرد الحمام اصلا بيغير المكان النفسيه مش بتبقى يعني ايه عنده، والمناعه يعني ما بتبقاش زي الفرد الحمام اللي في مكانه. حاجه برضو مهمه في فصل الصيف يا جماعه، يعني ميعاد التحصين. لو انت هتحصن نيوكاسل ما تستناش وبتسمعني دلوقتي، حصن حمامك كله نيوكاسل. لو مش محصن نيوكاسل نص سم تحت جلد الرقبه. وفي بدائل ممتازه جدا بتحط في الميه، ان شاء الله برضو نعمل لحضراتكم عليها حلقه. الحاجات دي كلها مهمه جدا لو اتبعتها في فصل الصيف ان شاء الله مش هيقابلك اي مشاكل. وزي ما قلت لحضراتكم قبل كده وبكرر، لو عندك 50 جوز حمام رخيص بيعهم وبتمنهم، هات 5 جواز حمام غالي. هتقلل من حدوث الامراض عندك، وهتقلل من ارهاق نفسك في خدمتهم، وهتزود من دخلك واهتمامك، وزائد ان انت هتوفر كلفة ومجهود ونظافة. ما عادش ايام الحمام الرخيص، رب حمام غالي. لو انت اهتميت بالكلام اللي بقولك عليه ده ان شاء الله هتكسب من الهواية. حتى هتجيب اكل قليل، مش هتجيب اكل يعني بكميات. الحاجات دي مهمة جدا لازم تعملها. وده يا جماعة كان يعني موضوعنا النهاردة. لو اول مرة تسمعنا ومش مشترك في القناة تشترك وتشرفنا، ولو عجب الفيديو لايك وريت مشاركة عشان كل يستفاد. وانتظرونا ان شاء الله في الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.